أنا نوم، أنا نوم. شنو؟ أنا نحس روحي جديد نادي، شحال من روحي عم بالك. شحال من روحك كيما هاك طاجين. جوز خصنا واش دخلك فيا نادي؟ دخلني فيك انت هو انا طاجين، انت هو انا. ما فهمتش. ما تقدرش دير في روحك واش تحب، لازم تاكل، لازم تغسل مليح، لازم تنقي روحك، لازم دير sport، لازم هاد العفايس جدد عليك على بالي، لازم ديرهم، لازم ديرهم. المصيبة اللي طاحت علينا. مصيبة؟ قادر روحك نازين. T'imagines يبقاو طول حياتنا كيما هاك. انا تساعدني دي ماستر، ناس تحبني. بصح ما عندكش خدمة طاجينه، ما عندكش خدمة. مزيان ما قريتش. شوف، الحفسه الوحيدة اللي عندك في حياتك هي اللي هي fiancée تاعك، راك تسمع طاجينه؟ يا لطيف. شوف نازيم، انا قبل يكون عندي حسيفه ما عادش، الناس ما تحبنيش، ما عنديش والديه، بصح ليليا l'influenceuse. غير حوس كاش دوا، غير حوس كاش دوا. هضر روحك طاجينه، ما تنساش بلاك تهضر fiancée تاعي، سمعتني؟ اسمح لي نازيم، اسمح لي. اش نقول لك اسمح لي؟ ها؟ اش نقول لك اسمح لي؟ نازيم، انا وليت نحس روحي، يعني وليت متربي. هو غير شوف حل، غير حوس تاع قفالي.